صباح مرت عمي، تعالي تعالي نسوي intro. اكو شيء باليوتيوب اسمه intro، لازم العالم يعرفون شنو موضوع الفيديو. لغير كيفك. اعوذ بالله. Hi guys، ça va ما va مو bien. اكيد من عنوان الفيديو والصورة المصغرة اللي هي اخت الكذب اللي انا مسويها عرفتوا هذا الفيديو عن شنو. بس ننتظر مرت عمي على مود نشرح لكم تفاصيل اكثر، لان هذا اليوم هواي احنا مبسوطين وفرحانين. نسوي جهد اخت الكذب بهذا الفيديو. عندنا هواي تحضيرات لعيد ميلاد ريم، وحاب يكون احد وياي، لان انا بالعادة اطلع ويا ريم اسوي المقدمه، بس اليوم ريم ما تقدر تكون وياي، ف جايب مرت عمي لان هي من محضرت لها شغلات وانا محضر شغلات. اجت مرت عمي. يلا بس انا بدي اشرب قهوه، والله العظيم عم بنبسط فنجان قهوه. مرت عمي، عندنا شيء اسمه مقدمه، تعاي. لك روح، مش هلا، بعد الظهر بس تجي. Okay تعال، okay دقيقه، والله لقيت حل، لقيت حل. شوفوا مرت عمي ورا هذا الباب، okay؟ ييه، يخرب ذوقك. Okay صارت مرت عمي، صارت وراي. ايه يلا. Okay. امشي. مبين شعرك بس، والله بس مبين شعرك. لك حدا بفيق اي ساعة بدي يعمل شيء اسمه. مو احنا عالم نشيطين، فلازم من الصبح. هسه ليش واقفة ورايا؟ مبينة ترى. Okay شوف. منظري بعده. Okay، ما راح نطول عليكم بالمقدمه. Okay. اول شيء احنا محضرين شغلات الريم، قولي لنا انت شو محضرة وانا اقول انا شو محضر. انا محضرتها مفاجاة لبنتي. ايه. اول شيء مساج. علي صوتك. اول شيء مساج هي وجوزها. هاي. ثاني شيء عازميتهم على مطعم. ايه. على مطعم ريم كتير بتحبه. ايه. وحابة تروح عليه من زمان وهي ناسيته. رح فاجئها هونيك. هيدا هو شغلتين لبنتي. Okay. بس دخلت. يا عيب الثوم عليك مرت عمه. اني رايح اشتري ريم هديه من محل جوتشي، وبعدين رايح اجيب لها كيكه. بس المشكلة بهذا الفيديو انه ما راح يصير كله بيوم واحد، لان مرت عمي مخططه شغلات الباكر وعقب باكر، وانا مخطط شغلات لليوم وباكر، فشوي كركبه بالفيديو، بس راح نحاول نعدله على مود تفهمون ايش يصير راسنا. كل يوم رح نقدم لها شيء على 4-5 ايام، رفقاتها بعثوا لها هدايا. صح. مثلا. صح. وانا قدمت لها يوم شيء وثاني يوم شيء وخيي قدم لها شيء. Okay زين، على مود تفهموه بدون ما نخربطها عليكم، انه عيد ميلاد ريم راح يمشي على 3 ايام. Okay. اول يوم، ثاني يوم، ثالث يوم. فاول يوم انا راح اجيب لها الهديه، ثاني يوم الكيكه، ثالث يوم مساج. المساج والمطعم. فتعالوا وياي، اول شيء محتاج قهوه، وبعدين تعالوا وياي بالطريق على مود نروح نجيب هديه ريم. Hi يا guys، رجعت لكم، رجعت بعد ساعات هنا بهاي المنطقة، ما اعرف ليش. اول شيء ما اعرف ليش كان اكو سرى برات محلات جوتشي. احنا بدبي مول بالامارات ماكو سرى، بس هنا بالسويد ما شاء الله، والله العالم معاها فلوس، والله ما شاء الله تبارك الرحمن. المهم انتظرت شيء اعتقد 40 دقيقة بس بالسرى برا. قولوا الحمد لله انه ماكو مطر والجو حلو. اذا كان اكو مطر كنت اتحجج واقول والله ريم كنت راح اجيب لك هديه اختي كذب، بس والله كان السرى ومطر تعرفين، فما قدرت. او اذا كان برد كنت اقول لها والله من الهواء كنت راح اطير وما قدرت اجيب لك هديه. بس ريم ما تعرف اني وين، ما تعرف ايش دا اسوي. لا تعرف ايش دا اسوي، هي اكيد افتهمت، لان انا اذا اطلع من البيت اكون رايح للجيم، لان مستحيل راح اجي هنا اسوي shopping. انا مو من هذا النوع، انا ابو فليس اقعد اصرف. ما يصير 40 دقيقة هناك جواني همينه. Hi، what you want وما اعرف شنو، دا يحكوا لي انجليزي ودا تطقطق شوية بالسويدي. انا جيت هنا دا اشتري ريم جزدان، مثل ما تعرفون، يعني مثل شنطه صغيره، okay. كان عندي خيارين، واحد اسود مثل جنطه على wallet سودا، بس شنو الحلو بيها؟ collection 2022، يعني مال هاي السنه، وبيها مرايه، يعني لقيتها كلش غريبة وقلت هاي ريم اكيد راح تحبها. بس يعني اذا هي تريد تخلي مثلا هذا الجزدان بالجنطه ما راح تصير، يعني راح تصير جنطه بجنطه، فما راح تصير. واللون همين شوية كئيب الصراحه، اللون الاسود حسيته يشبه هاي الجنط تلاقوها بالبازار مال تركيا، فما اقتنعت هواية بي. وبالاخير ظليت بين هاي وبين هاي. قمت اسالها اذا انت كنتي مرة جاية تاخذين، اكيد قالت لي انه اخذ هاي السوداء لين collection جديد وما البسها هيك. يعني انا باوعت هيك عليه، قلت هذا كذب علي، اكيد تريدني بس اشتري السوداء لان يريدون يبيعوها ويخلصون منها. ف اخذت اللخ اللي اني هي اول وحده عجبتني، والصراحة هواية فرحت. يمكن لو كنت ماخذ السوداء كنت شوية اظل متردد هسه بالسيارة وياكم، اقول لكم لا لو ما ماخذها ويا عمي وبالك عنه. بس هواية فرحان بهذا الخيار، وان شاء الله ريم هم راح يعجبها، واذا ما عجبها اكو 14 يوم تقدر ترجعها وتغيرها، يعني انه تغير الجنطه اذا تاخذ السوداء بدالها. بس ما اعتقد، ريم ذوقها مثل ذوقي. هسه محتاجين نص ساعة على ما نوصل للبيت، ومثل ما قلت لكم بداية الفيديو انه اني ومرت عمي كل شيء مخططين له الباكر، بس عيد ميلاد ريم اليوم، وانا من النوع اذا اشتري هديه الشخص لازم اعطيه اياه نفس اليوم. ما يصير تشتري هديه وتظل اخ اريد انطيها الهدية بس ما اقدر باكر، قلنا باكر. لا، اليوم راح تاخذ الهديه. بايسك والله اذا تدعموني ادعمكم، يعني الاثنيناتنا نروح على ال service. عافية عليك ابني ابني. كل السيارات فايته ببعضها والطريق ما اعرف ايش صغراته، كبر الطرق عيب الشام. اخوكم عمار العراقي راجع للبيت وراح انطيها الهدية الريم قبل، لان ما راح اقدر اتحمل. شوفوا التغليف، والله اسطوري. ازدحام سيارات فوق بعض، اخذ الطريق غلط، بس المهم وصلنا للبيت. ريم هسه قاعدة تدز لي emojis انه هاي مال يعني وينك. المهم حطيت الهدية بهذا الچيس، خلي ريم تحزر شنو هي الهدية. انا قلت لها شيء انت تستعمليه كل يوم. القمر القمر. ايمه. وينك لهلا؟ بالازدحام. تعرفين ستوكهولم؟ الازدحام؟ اشتقت لك. اريد انطيك الهدية بس ما اعرف اذا انطيك اياها اليوم لو باكر، لان ها؟ بس اليوم عيد ميلاد. شنو؟ اليوم عيد ميلاد. تقول اليوم عيد ميلاد نعطيها الهدية يعني؟ okay خلينا ندخل، خليك ويانا. شنو لازم نسالك ريم، شنو تتوقعين الهدية؟ بس ما مهيرة حالي لليوتيوب، بعدني متحملة. صارت 27 هاي البطة. Sorry عن جد بعدني هسه طالعه من ال shower. لازم تحزرين شنو الهدية. مستحيل. مستحيل تحزرين؟ انا قلت لك انه هي هديه انه مو تستعمليها مرة وتذبيها، يعني حتظلين تستعمليها تقريبا كل يوم تقدرين تستعمليها. طيب لا يعني لشعري لجسمي لشكلي ولا لا شيء لا؟ لا مو شعر لا الجسم. شيء ثاني. لما الورق؟ لا الك عيد ميلادك. كيس اخضر. شو بيعرفني كيس اخضر؟ طلع بعد. ما تعرفين شيء الشركة عندها كيس خضر؟ شوفي الهدية غالية ريم، بس الهدية لعيد الام، للبنوته جبتي لنا اياها للدنيا، ولعيد ميلادك، فهاي لازم يعني ما تكون شيء خفيف، يعني فاهم؟ Sorry. مريبل نايمة. مرت عمي. ماما عم بتصلي ومريبل نايمة. Okay، لا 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 دقيقة دقيقة، ارجعي بمكانك. Okay راح مين اعطاك الفكرة؟ والله الفكرة أنا جبتها من راسي. شوفي ريم، أنا هواي أحبك، أكيد تعرفين هذا الشيء، كل يوم أقول لك إياه، بس هاي الهدية يعني مو من قيمتك. عمري عموري. ريم، الانتظار ساعة برا وساعة جوا. ليش؟ شنو تتوقعين؟ اخ. شنو تتوقعين؟ ريما راح تسوي unboxing ريما. Amore. Amore varför? Så dyrt. مش من قيمتك يا قلبي. Åh, fint! Bravo! قلبي. Och en väska tillsammans. Ja. Åh, jättefin. اكو كذا طريقة تقدرين تلبسيها. اول شيء هذا تقدرين تحطيه بالجنطة، اذا عندك جنطة كبيرة تحطيه بيه. وثاني شيء تقدرين تلبسيه مثل جنطة همينة، فاهمة شلون؟ هاي الفكرة اجتني لان كل ما اسال ريم وين مثلا هذا الكارت مالك، وين هاي، الكارتات مالتها مطشرة، ما عندها جزدان. فغير شيء هنا تقدرين تحطين تليفونك، يعني اذا انطيك Wow، تليفون يصير؟ هذا كبر تليفونك. Wow. Ja. يا جماعة، ما اعرف منو داز، اكو واحد داز هدية ريم، تعالي استكشفي. هسه اجى واحد قال لنا. بس امبارح تفضل. اجتني هدية. من منو جتك البارحة؟ امبارح من عايشة. عايشة اول وحدة تنطي أم هدية ريم. زايد، I love you. ايمان. لا، oh my God. انت بعت لي. ايمان وعايشة ما يفوتون يوم. Happy birthday بطة، love you from from ايمان. ايمان. Oh my God. وهاي الورود يا جماعة اجت البارحة همين من عايشة. مدلعينك والله يا ريم، مدلعينك. اخ يا رب. مدلعينك. يا نفسها يلي نفس الشركة اللي اجتني منها امبارح. ايمان عايشة باستراليا وعايشة عايشة بالامارات، بس ما يفوتون لما اكو مناسبة، ودائما يدزون، ما يقصرون. Look so cute. ما شوفناكم الصغيرة، ما شفتوا الصغيرة اليوم. والله لنصب مرجوحة من سطوح لسطوحة، من سطوح لسطوحة، خلا يقولوا حرامي، روحي متعلقة بروحة، تضحك البتة. ها، شو بدها تبكي ولا تضحك من صوتي؟ Ça va ما va مو bien. الثقافة شوية شوية تصير فرنسية إذا منتبهين انتو. المهم اليوم الثاني، شكو ماكو، اخباركم؟ جماعة، هسه رايحين نجيب الكيكة من رنا، Cake by رنا. دزت لي شوية صور على شكل الكيكة، بس هي قالت بعد احلى بالحقيقة، فقلت اسوي اعطيكم شوية هيك sneak peek. شوف شوف يا الغالي، اخاف مغبش. Oh my God. Okay، الكيكه تجنن، فهوايه هواية متحمس اروح اشوفها، واعتقد ريم هواية راح تحب هاي الكيكه، لان الصراحة هاي احلى احلى كيكة انا شايفها بحياتي. يعني احد جايبها بعيد ميلاد، ما حد راح يقدر يسويها مثل رنا. Okay، راح اخلي لكم الانستغرام مال رنا هنا، اريدكم تروحون تتابعوها، لان حرام هواية هواية تعبت بهاي الكيكه، ساعات فوق ساعات فوق ساعات فوق مكونات ومكونات ومكونات على مود تسوي هاي الكيكه. هواية شاطره. خلونا نروح يا guys. هسه كنا هنا يم بيت رنا، وشوفوا يا جماعه، سويت لنا هاي، ما اعرف شنو هي وما اعرف شنو اسمها، بس مبينة هواية طيبه. وشوفوا الباكيت والهاي كله home made حبيبي. هاي الكيكه الفخمه الاصيلة. خلينا نرجع للبيت ونشوف شكو ماكو ونشوفكم اياها احسن. تشاو. جماعه، وصلنا وهاي الكيكه. اللي راح يصير اليوم، جبنا الكيكه، وثاني شيء راح نسويه راح نروح مساج انا وريم. فهسه مرت عمي مثل ما تشوفون تدخل الكيكه. وين مرت عمي؟ البراد. بالثلاجه. اسمع، لنشيل الطبق من فوق. فمرت عمي تطلع كل شيء من الثلاجة مثل ما تشوفون، عم نقدر نحط الكيكه. براد مش ثلاجة. ثلاجه. Ça va ما va؟ Hello. شكو ماكو ريما؟ بعدنا بيوم الثاني بعيد ميلاد ريم، وهسه وين رايحين؟ ورايحين؟ على المساج. المساج يعني ما اعرف، احس كل شيء بعيد نص ساعه، حتى بدبي وين ما تروحون نص ساعه، يعني مستحيل اكو شيء يكون يم البيت. ليش يا جماعه؟ هاي احنا اول مرة نترك ماريبل. اول مرة نترك ماريبل. وقت طويل مثل هذا، يعني ايش قد راح نظل؟ يمكن فوق الساعتين احنا مو وياها. وريم شوية يعني مش مبسوطة عن هالشغلة، بس تركيا احنا ويا مرت عمي، ومرت عمي يعني كفو احكام. شو تريدين تقولي لهم؟ كل واحد راح يقول لك مبروك على عيد ميلادك. بحبكم كتير، thank you كتير عن جد انه بتعطوني فرحة extra، يعني هي عائلتي فرحة وانتم فرحة تانية، عرفتوا؟ Ça va ما va مو bien. Sorry على الخضة، بس بدنا نمشي. هسه وصلنا لهذا المكان، وهذا المكان صاير بالبلد، يعني بال center، وبال center شوية صعب واحد يلاقي park، لان الجو كلش حلو والعالم كلها برا، وال park اخذ وقت. فهو هذا المكان، تعالوا نشوف ويا بعض. تعالي دخلي. بعد في 8 دقايق. عندكم حمام؟ Ça va ما va مو bien. اني وريم بنفس الغرفة. اختي الكذب كانوا قاعدين بكوخ، ما اعرف ليش، بنص الغابة. ريم، شنو رايك؟ تمام، okay، نشوفكم بعدين، تمام. Hello بتابيت. Ça va ما va مو bien. Hello فتافيت. خلصنا مساج وجبنا السلطة. لان ريم تعرفون عندها رجيم، مرت عمي مسوي فاصولية ولحم. ريم، اقول لك هذا الحذاء راح اكتله. تعرفين قصتي بهذا الفيديو وهذا الحذاء؟ كم مرة انا معصب عليه؟ يا حذاء؟ نعال البوجي. حرام، اي والله بوجهك. المساج كان حلو، عملنا شوية relaxation. انبسطتي؟ Thank you ماما، I love you. ويكون اليوم الثاني خلص. Ça va ما va. شو هاي؟ قمرين بحجر. قمرين بحجر. يا صرنا مثل ذول العوائل اللي كل ما يفتحون فيديو اول شيء يصوروا هو اولادهم، بس عادي، بنتنا هواية حلوة فلازم نصورها. Hi مامي. Hello بابا. ريما، اليوم اخر يوم عيد ميلادك واليوم الثالث. لا زهقتوني. والله اخيرا خلاص، ترى انا تعبت صراحه. هواية فرحان انه عيد ميلاد ريم اخيرا هذا اخر يوم، لان العيد ميلاد اني امنيتي كان كله يخلص بيوم واحد، بس طول 3 ايام، بس عادي، مبسوطين. زهقت عمورة. لا، عم بمزح. مفكرة يخرب بيتك. طب ايه، انا بتضرر، sorry، اعطوني، يلا. لا، ما يصير هيك على اليوتيوب، الاولاد ما يسوون شغلات على اليوتيوب. ليش؟ هلا بقى تعمل لها شقفة كاكا. كم ستة، شو حلوين. يا قمر قمر، اول عيد ميلاد ليش مع مرورة. مرورة، I love you مامي. يلا تعال، نحن مضطرين نروح. قولي لهم شو راح يصير هسه اخر يوم. رايحين على مطعم، بعد المطعم جايين على البيت وهيك ناكل جاتو. حبيت بس اقول مرتي هواية حلوة اليوم. Oh thank you عمورة، بعد عندي 10 كيلو ضعف. يييي. شوف شوف شلون مرت عمي رح نعذبها، شوف. انا ما بمسك لك، حرام. هلا. Okay يا جماعه، مرت عمي هي الحاجة المطعم. مرت عمي، احكي لنا عن المطعم، شنو؟ حقول لك. ما رايحة عليه قبل؟ لا. بعد شنو، بدك تجربين المطعم براسنا؟ لا، راح عليه كتير، اكلاته طيبة. عن جد؟ مرت عمي هسه حاطه make up ولابسه، يعني عادي طلع بالكاميرا. وبنتي ما بحب بستحي انا. ما العالم كلها تحبك، تكتب لك تعليقات حلوة وتستحين ويسالون عنك. لك بابا حطها ليلى. جايب هديه اللي ما اعرف شنو. وين وين؟ طلعت عجورة. الحمام. مشهد رومانسي. هذا احلى مكان واحد يعطي هديه فيه. افتحي لنا اياها. هاي انا ومرت عمي والكل ويانا رجعنا للبيت، فهسه وقت اخر شيء بالفيديو. نجيب الكيكه ونشوف الهدايا، ريم تفتح الهدايا. okay. وكان الله يحب المحسنون، تحطون like وتشتركون بالقناة وشو، يلا bye. الحمد لله. ماريبيل كلها روت ماريبيل. شو؟ شايفه حالها. مين؟ شو هيدي؟ ماريبيل، دير بالك تبوعين على الولد. شو هيدي يا عمري؟ رادي لهون دعمتو فريتا. عم تقول عليه دبسس، عطسي عليه يا بابا، عطسي عليه. Relax relax. نور فين بشون؟ عمتو انت. يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا ريما، سنة حلوة يا جميل. Thank you. يلا نفتح، شنو تتمنين؟ ما تقدر يا تمني. مني. شيء الي يعني شيء ها؟ اوه تاك. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to Rima. Happy birthday to you. يلا. Blow it. يلا يلا. Thank you. ايمن وداليا وميليان. وين نهار؟ هيدي بتخلط القنينة لحالها.